السلام عليكم. النهاردة هعلمكم بقى طريقة جديدة للحمة الضاني مشوية في الفرن. دايبة دوب والطعم خطير زي ما انتوا شايفين كده. العظم متكسر خالص واللحمة شايفين دايبة ازاي. فص اللحمة دايب وجميل ولونه خطير ازاي. اللون محافظة عليه وكمان مستوية خالص وريحتها خطيرة. حضرت بقى فخدة ضاني كده بالشكل ده زي ما انتوا شايفين كده. الفخدة دي كده زي ما هي كده على بعضها هبدأ افتح فيها فتحات كده بالشكل دوت عشان احط فيها بقى في صوص التوم. لحمة ضاني يعني لازم انكهها بالثوم. الثوم بيسحب الزفارة خالص ومخليش فيها اي ريحة وحشة وريحتها جميلة. احط كده توم بالشكل ده زي ما انتوا شايفين كده. عدد فصوص كده قليل مش كتير، حاجة بسيطة بس كده. انا ببقى فاتحة الفخدة الضاني بتاعتي للاخر عشان التوم بتاعي يدخل فيها كده بالشكل ده. كده حوالي 5 فصوص بالكتير قوي. مش عايزه ازود عن كده. طبعا الثوم لما بيستوي مع اللحمه الضاني بيبقى طعمه جميل بصراحه، واخد من اللحمه كده وخطير بالشكل ده. كده اللحمه بتاعتي بقت جاهزه بقى، هنكيها بالتوابل بتاعتي. الزعتر والبابريكا والفلفل الاسمر ومعلقه من الملح. هقلب الحاجات دي كلها على بعض. الزعتر بصراحه بيديها ريحه خطيره، والطريقه دي جديده بقى للضاني المشوي، بتخلي ريحتها خطيره. زي ما انتم شايفين كده بالشكل دوت. قلبت الحاجات كلها على بعضها، التوابل بتاعتي مع الزعتر. وهعملها بقى كده، رشها رش كده على الفخده الضاني كلها على الجناب كده ويمين وشمال كده بالشكل دوت. هوزع على كل اللحمه كده زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده. هرش في كل حته. هجيب بقى معلقتين من دبس الرمان كده واحطهم على التوابل بتاعتي كده مع الزعتر بالسمسم اللي انتوا شايفينه دوت. واحاول بقى احط عليها كمان معلقتين من زيت الزيتون وامسج الحاجات دي كلها بقى كده على الفخده الضاني. على قد ما تقدري بقى مسجي كده، مسجي مساج كده 10 دقايق ولا حاجه عشان التتبيله دي كلها توصل بقى في الفتحات اللي انا فاتحاها، واللحمه بتاعتي تتبل كويس قوي. سيبيها ساعتين بقى في التلاجة وبعدين نشويها. بعد ساعتين بقى كده، انا حطيتها في التلاجة ساعتين. جبت بقى السرفيز عندي، حطيته فيه ورق فويل. وهبدأ بقى ايه، احط ورق الزبدة كده بالشكل دوت، الفها كويس كده خالص. ايوه كده بالشكل دوت، كذا لفة عشان ما تتحرقش مني بالشكل دوت، وحافظ عليها كده وتستوي وتبقى شكلها جميل وطعمها خطير. هلفها بقى كمان بالسلوفان كويس قوي برضو. قفلي عليها على قد ما تقدري، انا مش عايزه اي حاجه تبقى مفتوحه منها خالص عشان تستوي على البخار وتبقى دايبه دوب زي ما انتوا شايفين كده. هقفل كده كذا تقفيله واحطها في السرفيس بتاعي بقى. كده انا بقفل كذا تقفيله على بعض كده كذا مره، مرتين تلاتة اربعة. مش عايزه اي حاجه تظهر منها خالص، وانا ما بفتحش عليها خالص بقى غير في الاخر خالص لو عايزه اشويها بقى او اغير لونها. بس انا بسيبها 3 4 ساعات في الفرن، فهي بتاخد اللون بقى كده بالشكل دوت. انا حطيتها ولعت عليها الفرن بس ما ولعش الشوايه خالص. وكل ساعه بقلبها على الناحيه التانية. هبدأ بقى دلوقتي احضر معايا رز بالخلطة جنبها كده عشان ناكل رز بالخلطة. جبت معلقتين كده من السكر بتاعي وهبدأ اكرمله كده. انا مولعه النار عالية، وطبعا الحلة ألمونيا بالشكل دوت عشان السكر بتاعي ما يلزقش. وبقلب اقلب اقلب كده. اول ما احس ان اللون السكر لما حطيته على النار بدأ كده يسيح شوية، ببدأ اقلب اقلب كده بالشكل دوت لحد ما اللون يبقى بني كده بالشكل دوت. هحط عليه بقى ايه، كوباية كده من المية، واسيبها تغلي عشان السكر بتاعي ما يمسكش كده بالشكل دوت. لما تغلي المية خالص هبدأ اضيف عليها بقى كده حوالي لتر من المية. انا هعمل نص كيلو من الرز البسمتي، فدي مقدار نص كيلو من الرز البسمتي. حطيت بقى فلفل اسمر ورق لورا وحبهان وقرنفل. ما كانش عندي شوربه فحطيت واحده ماجي بالشكل دوت تغلي غلوتين. ودي بقى الشوربه المناسبه اللي هعمل بيها الرز. وطبعا حطيت معلقتين من الملح. جهزت بقى حلة تانية كده فيها معلقتين من الزيت كده بالشكل دوت. وطبعا معايا بصل مقطعه مكعبات، بصلتين. وشوحت البصل ده خالص لحد ما دبل كده. وهبدأ اشوح فيه كمان الرز البسمتي بتاعي ده نص كيلو بالشكل ده كده. احط عليه زبيب بقى، ده زبيب لونه غامق شوية. حطيته في الرز عشان يدي الوان كده حلوة بالشكل دوت. وشوحت الرز بتاعي كويس قوي. هحط عليه بقى الشوربه بتاعتي اللي انا عاملينها مع بعض كده بالشكل دوت. ولما الرز بقى آه نشف كده هبدا اوطي عليه بقى واسيبه يستوي على نار هاديه خالص. احضر بقى معايا الكبد والقوانص. انا هعمل دلوقتي الرز الخلطه بالكبد والقوانص، مش عايزه اعمله بقى بالكبده الجاموسي او الكبده الضاني تبقى تقيله شويه، فقلت اغير. دي القوانص بتاعتي. حطيت كده حوالي 3 4 معالق من الزيت مع معلقه من السمنه، وسخنتهم كويس قوي. وهبدأ بقى اشوح فيهم القوانص بالشكل ده كده.
لما لونها اتغير كده وبدأت تستوي شوية هبدأ بقى اشوح كمان الكبد في الجنب كده زي ما انتوا شايفين، واحط عليها بقى التوابل بتاعتي، الفلفل الاسمر والزنجبيل والقرفة بالشكل ده كده عشان تديها ريحة حلوة وهي بتتشوح كده بالشكل دوت. وبعدين بقى لما تتشوح شوية هقلبها بقى على الناحية التانية مع الكبد مع القوانص بتاعتي بالشكل ده كده. الريحة بصراحة خطيرة، والتوابل مع الكبد والقوانص تحفة كده بالشكل ده. احط عليها بقى فصين كده من التوم مقطعاهم كده، وطبعا دول حوالي 3 بصلات مقطعهم مكعبات. احطهم بقى واقلب كويس لحد ما البصل بتاعي يدبل شوية كده بالشكل ده. زي ما انتم شايفين الريحة بصراحة خطيرة تجنن خالص. ده بقى كده شطة حمرا معايا، صلصة شطة كده حطيت منها معلقتين، ودي طماطم انا مقطعاها مكعبات بالشكل دوت عشان عايزة الكبد والقوانص بتاعتي تبقى مدية لون احمر شوية بالشكل دوت، وهسيبها على نار هاديه خالص تستوي براحتها. لما استوت بقى احط الملح المناسب معلقتين كده صغيرين واقلب. شايفين الكبد والقوانص ريحتها خطيره ولونها عامل ازاي، تحفه بصراحه. دلوقتي بقى هحمر معايا المكسرات. انا معايا فول سوداني ولوز وزبيب. هبدا احمصهم كده في معلقه من السمنه، معلقه من الزيت مش السمنه عشان ما تتحرقش كده بالشكل دوت، والنار وسط. وهبدا اقلب لحد ما ياخدوا لون. انا ما قشرتش اللوز بصراحه، وفي الاخر كده بحط الزبيب عشان ما ينشفش مني. انا حبيت اللوز بالقشر بتاعه، هو لما بيتقشر بيبقى شكله حلو بصراحه، بس ما كانش عندي وقت فما قشرتوش. وسلمى كانت حابه اللون ده كده بالشكل دوت. انا حمصت المكسرات بتاعتي. هبدا بقى اجهز الرز اللي بالخلطه بتاعي كده، احطه بطبق في الشكل دوت او طبق طويل زي ما تحبي كده. اشيل منه بقى ورق اللورا والقرفه والحاجات دي عشان في ناس ما بتحبش الورق اللورا والقرفه في الاكل. وهبدا بقى احط الكبد بتاعتي كده والقوانص في الجناب كده بالشكل دوت عشان احط الفخده الضاني بتاعتي لما تطلع من الفرن في النص بالشكل ده. بصراحه ريحه الكبده والقوانص جميله، والرز بالخلطه ريحته خطيره بصراحه، بيبقى مسكر شويه كده بس طعمه لذيذ. احط المكسرات بقى كده في الجنب على الكبد والقوانص بالشكل دوت. ونطلع بقى اللحمه الضاني بتاعتنا. طبعا هي خدت تسويه 4 ساعات، انا سبتها 4 ساعات بصراحه. لما طلعت كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده انا ما فتحتش عليها الشوايه، مش محتاجه، لاني سبتها شويه. هي بتستوي في 3 ساعات، انا سبتها ساعه زياده، كان عندي ضيوف اتاخروا فسبتها. طلعت لي بقى بالشكل ده متحمره كده ومستويه خالص. انا مش عارفه انقلها لان العظم دبدب كمان مع اللحمه. حطيت معلقتين من العسل النحل كده بيخليها خطيره بصراحه في الطعم زي ما انتوا شايفين كده. واحط المكسرات. طبعا اللحمه الضاني دي غنيه بالزنك وحديد، فيها نسبه حديد عاليه جدا فمفيده جدا بصراحه. مع الزعتر بقى بيساعد كمان في عمليه الهضم تحفه. حضرت بقى اللحمه الضاني بتاعتي مع رز بالخلطه ومع فحمايه بقى كده، اديتها بقى ريحه الفحم عشان تبقى جميله. شايفين العظم بيطلع ازاي بسهوله، اللحمه دايبه دايبه، شايفين لونها عامل ازاي، والطعم بقى كمان بصراحة خطير. لو عجبكم بقى الوصفة بتاعتنا ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير وسبسكرايب.